لماذا أقبل موظفون على دفع طائرة عملاقة بأيديهم كانت متوقفة في المطار؟ موقف غريب أثار الدهشة بعد انتشار مقطع لعدد من الموظفين في مطار بولاية جوجارت غربي الهند وهم يدفعون طائرة إلى الخلف بأيديهم. تخمينات كثيرة لدى المتابعين حول عدم وجود معدات لجر الطائرة إلى مكان آخر، كما هو الحال في مطارات أخرى حيث يستخدم جرار مخصص لتلك المواقف الطارئة لدفع الطائرة أو سحبها، أو أن تكون الطائرة تعاني من عطل فني في محرك عاكس الدفع مما اضطر إلى الاستعانة بالطاقم الموجود.